أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي 3 شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. إلى قدر همزة لام خيزبلا. إلى قدر معلوم فقدرنا فزبر قاف زبر فقف دال وزبر دال فقدرنا فنعم فزبر نون عين فنعم ميم لام زبر مل فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم همزة زبر لام ميم زبر لم ألم نجعل الأرض كفاتا كاف ذيركي فا زبر ألف فا كفا تادو زبر تن كفاتا وقف करना है यहाँ पे. كفاتا أحياء همزة हा زبر या अलिफ मद जबर या मद को खींच के पढ़ना है. अहया हमजा वाव 2 जबर अहया व अमवाता. वजअलना फीहा रवासिया वा जबर वाव जबर अलिफ वावा 3 जेर सी या जबर या रवासिया. शामिखातिन शीन कली जबर शा मीम जेर मी शामिख खा कली जबर खा शामिखा ता वाव 2 जेर तिन शामिखातिन. وأسقيناكم ماء فراتا. انطلقوا زنون زير إن طا زبر طه لام زيلي انطلق قاف فيش خو. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا
إلى ظل ضاد لام زير ظل لام دو ظل ظل ذي ثلاث سا زبر سا لام كري زبر لا سلا سا زير سي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب